قناة صوت الناقد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: الشيميل الشرعي، جواز التمتع بالشيميل الشرعي والعقد عليه والزواج منه. تقبل الله أعمالنا وأعمالكم. هناك بعض المطالب على عجالة أود الإشارة إليها. الأصوليون الذين تراسلوا معي بكل أدب واحترام وأتشرف بهم، الذين يريدون الدرس، أقول لهم على عجالة: أخوتي أحبتي، صدقني، لا أريد أن أرغبك، ولكن أنت كالأعمى. بعد شهر إذا تحضر عندي درس ستتأكد كنت أعمى. فتوكل على الله وأعلن إسلامك والتحق بنا، وعلى العين وعلى الرأس بخدمتك. بالنسبة إلى الأخوة، ليس مطلوب منك في التسجيل أكثر من الشروط المذكورة. ما ألي شغل بيك تعتقد بالشهادة مستحبة واجبة. احنا من نمر بمبحث التشهد راح تظل تلطم على راسك، لأن أنا ما حد سامع الأدلة مالتي بعدني. هذا كل الكلام بعدنا بالسطوح. في مبحث التشهد سأفصل الموضوع. فليس مطلوب منك أكثر من ما أنك تكون أخباري وتقسم بالله والشروط المذكورة. أي شيء أكثر من ذلك ماكو. والإخوان المشرفون إن شاء الله ما يقصرون. وقد قضية أود الإشارة إليها إلى الطلبة الله يحفظهم. إخوتي الكرام، المشرفون عملهم المتابعة وإدارة الموضوع والإشراف عليه، مو شغلتهم يدخلون بحوار لو يتحدثون وياكم. فأنتوا لا تحاولون تحتكون بالمشرفين. المشرفين شغلتهم المتابعة وإدارة الموضوع. فلا أقبل وأرفض أي شخص أو من أخواتنا النساء أن تتحدث بكلمة مع المشرفين. تركوا المشرفين بحالهم. أنتوا لك مطلق الحرية، حوار، انطي كذا. المشرفون لا حد يحكي وياهم. عندك سؤال تدزه، ما عندك لا، ما لك شغل بيه، لأن هو مو شغلته حوار، ولا شغلته يتناقش، ولا شغلته كذا. لا، شغلته إدارة الموقع والموضوع والتسجيل وإلى آخره. فلا تحرجونه الله يخليكم، وبالذات أخواتنا النساء. ما أقبل أي إنسان أو أي امرأة الله يحفظها أن تتحدث مع المشرفين نهائيا. ولا أقبل المشرفون، والمشرفون هو مو شغلتهم يتحدثون. فهذه تنتبهون لها الله يخليكم. الشيميل كلمة إنجليزية. الشي معناها هي، والميل معناها رجل. شيميل معناها هي رجل. مع كل الاحترام للإنسان، احنا ما نريد قد واحد تنجرح مشاعره ويسوي لنا مشكلة، بس قصدي احنا نتحدث دينيا عن هذا الموضوع. هناك مفاتيح وأنا أبينها في الدروس، ومطالب لا تعرف إلا بالمفاتيح. أعطيك دليل. كتب لي شخصان، وهذه مقدمة حتى تعرف الموضوع شنو. قالوا لي: شاربك طويلة شيخنا، شواربك طويلة، وهذا ورووا لي الأحاديث، ومكروهة ومن هالكلام هذا بالعنوان العام. كل الناس أنتم تربيتم على هذا الموضوع، صح لو لا؟ أنا راح أعطيك لغز وأنت حله، واللي يحضرون درس عندي راح يعرفوها بمرور الأيام. الحديث يقول: قرموا الشارب وعفوا اللحى، مو صحيح؟ وتربينا كلنا على هذه القضية. لا، أنا أقول لك أطول شواربي
وفيه أجر وثواب. أنت تحل الموضوع، ما لي علاقة بيك، أنت حل الموضوع. نحن دين جديد كيفنا. قصدي من هذا ضربته مثل لكم. التحرير الوسيلة للإمام آية الله العظمى السيد الخميني في صفحة 626 مطبعة الآداب، يقول: الظاهر عدم حرمة تغيير الجنس، عدم حرمة تغيير جنس الرجل بالمرأة بالعمل وبالعكس، وكذا لا يحرم العمل في الخنثى ليصير ملحقا بأحد الجنسين. شوفوا الشباب اللي يحضرون درس عندي وأخواتنا، عندما يمر عليك هكذا متن من يقول وكذا، هاي إذا سئلك شنو هاي الكذا، يعني وكذلك الظاهر عدم حرمة تغيير جنس الرجل بالمرأة، أيضا عدم حرمة الخنثى في تغييرها لأحد الجنسين. هذه مختصرات للشروح. عند الإمام الخميني إذا الإنسان يتحول إلى امرأة أو المرأة تتحول إلى رجل ماكو إشكال، وهذا يعني أن الرجل إذا تحول إلى امرأة سيناك، أجلكم الله، يناك آناء الليل وأطراف النهار وماكو إشكال. السيد السستاني وضح الموضوع أكثر، الإمام السستاني، وأنا لا أقصد إهانة أحد، بالعكس كلنا بشر وبعضنا يحترم بعضا، لا فرق بين المنيوك أجلكم الله ورفع قدركم وبين الشريف، كلنا سواء. أنا لا قصدي أن أهين أحد، أو بالعكس موضوعي ديني 100%، فأرجو الانتباه لذلك. الإمام السستاني طبعة 2000 يقول: ما هو حكم تغيير الجنس؟ يقول: يجوز في حد ذاته في الاستفتاءات، وأكو أيضا في كتابه اللي أنا حولته اليوم، خلوني أطلع الكتاب، هي أنا اللي هو أوضح، في صفحة 46 فقه الممارسات الطبية. السؤال، انتبه، ما حكم تغيير الجنس؟ أنا الآن جاي أثبت وياك كبريات حتى أشرح الموضوع. ما حكم تغيير الجنس البشري من ذكر إلى أنثى والعكس؟ اسمع، انتبه فقهيا، من ناحية الزواج والورثة والحرمة. الجواب: ليس في الأدلة الشرعية ما يمنع عن إجراء العملية المذكورة في حد نفسها، مع الغض عن مقارنتها وملازمتها. فلو فرض انقلاب الذكر إلى أنثى أو بالعكس، جرت عليه أحكام المنقلب إليه. الآن الإمامين الجليلين، شوف أنا أقول إمام يعني ما يصير تنزل، الخميني والسستاني يجيزان للمرأة أن تكون رجلا والرجل أن يكون امرأة. وعند آية الله العظمى سماحة السيد السستاني من يتحول تترتب عليه أحكام المرأة من الميراث وغيره. الآن أنا أشرح لك. تكوينة الرجل عندما يخلق
في علم الله وفي الحكم الواقعي رجل. لنفترض رجل صار امرأة ووضع له فرجا، اسمع، ورجل صار امرأة بدون فرج أجلكم الله، باقي عنده الآلة لكن تشوفه مرة، حكمهم واحد، حكمهم واحد، في الحقيقة حكمهم واحد. الإجازة هذه من السيدين الإمامين هي شنو؟ إجازة في التمتع بالشيميل أجلكم الله، اللي هم اللي يسموه الترانسكشوال. أنا ما أريد أحكي بالإنجليزي قد تختلط عليك الأمور. هذا يسموه ترانسكشوال، يعني المتحولون جنسيا. لا نقصد، نتحدث دينيا، ما عندنا شيء، يعني مو تفهمون غلط. والشيء بالشيء يذكر أحد الأناس الجهال، هو متدين بس من الجهال، يقول لي شيخنا أنت من التقيت مرة بالمطار ويا واحد، شلون أنت الصافحة؟ مو هذا حرام؟ أخذ هيك واحد ما عنده عقل، أنت خوش زلمة تقدر تجرح لك مشاعر واحد، السماوات تنقلب عليك، فأنت شوية كبر عقلك. في التكوين عندما يخلق الإنسان وقدر له رجل أو امرأة، في الحكم الواقعي وفي الحكم الموجود في الدنيا تبقى تترتب عليه أحكام الرجل. هذا التغيير تغيير عرضي وليس تغيير جوهري. الجوهر هو رجل، حقيقته رجل، فتبقى تترتب عليه أحكام الرجل. يعني لا فرق عندما يتحول عنده فرج أو عنده آلة أجلكم الله، آلة رجل، حكمهم واحد. إذا جاز التمتع بهذا المتحول على أساس عنده فرج، جاز التمتع بذاك وإن كانت عنده آلة، على هذه الفتوى. هاي هسه عود خلي الهيترز يقبون علينا المطايا. فأنت لا تلومني لما أقول هذا ما يستحق أن يكون شايشي، سماحة السيد السيستاني، شايشي ما يكون لك هذا. حتى أجلكم الله المطي ما يحكي الحكي هذا. كيف يمكن لرجل يتحول إلى امرأة في علم الله هو رجل، وفي الحكم الواقع هو رجل، وأحكام الرجولة عليه؟ هذا المظهر تغيير عرضي وليس تغيير بالأصل، لأن الأصل محال تغييره. فكيف ترتب عليه أحكام؟ يعني أجاز هذا الرجل أن يناك، هذه إجازة للرجل أن يناك وتترتب عليه أحكام الأنوثة. والله خوش شغلة هذه. هاي الفتوى ستلزم مقلديه. يعني شنو؟ أو المرأة بالعكس، إذا تغيرت ووضعت لها آلة رجل ونامت مع امرأة أخرى، ما يسمى نكاح، إنما هي ساحقتها. شنو السبب؟ لأن هذه ما تتغير مرة حتى لو مهما كانت، لأن هذا تغيير عرضي وليس بالأصل. خلنا أضرب لك مثل. واحد سوى عملية تجميل الخشمة، الأنف. أنا أحترم كل الآراء، ولكني أعتبر عز الرجل بكبر أنفه. كلما كان أنفك كبيرا كلما كنت عزيزا شامخا. والمشكلة ياهو التلزمة يقول لك والله أنا عندي جيوب أنفية طبروا لي خشمي. هسه ما لنا علاقة، نحترم الناس. واحد سوى عملية تجميل وزغر خشمه، هل يتغير هوية هذا الإنسان لو يبقى نفس الإنسان؟ يبقى نفسه. يغير شعره، يغير قوامه، يغير وزنه، يبقى نفس الهوية لو ما يبقى؟ يبقى. هذه نفس الشيء.
طور في تغييره وتحول إلى امرأة. في الواقع هو رجل، وأحكام الرجولة مترتبة عليه. زين أنت شلون تقبل أنه هذا إذا تحول إلى امرأة يناك من الصبح لليل وهو رجل بالأصل؟ يعني أنت أجزت التمتع بهذا المتحول الجنسي. إذن ليش أنت يعني this is transsexual؟ هذه إجازة في التمتع، وأنا في عرفكم تسموه الشيميل، يعني وأنتم ما شرحت لك، يعني هي رجل، شي SHE يعني امرأة أو عبارة عن مخاطبة للأنثى، ميل رجل يعني هي رجل. هذه أنت أجزت التمتع بالمتحول الجنسي. ليش تقولون حرام؟ ليش تقولون حرام؟ ورتب عليه أحكام. يعني إذا تجيب لك 5 6 7 متحولين جنسيا هم رجال، زلم وصاروا تغيروا، في الأصل بعد تعبت هالقد ما عيد، بالأصل هو رجل. لو تنقلب السماوات رجل، لو شعره طويل رجل، لو يربي ثدي رجل، لو يكبر مؤخرته رجل، لو يحطوا له فرج هم رجل. هو رجل، واقعه رجل، جوهره رجل. فيقول تترتب عليه أحكام، يعني أنت تروح وحشاك أنت تعقد عليه وتتمتع به من الصبح لليل. شوف شنو الفرق بعد بينه وبين الشيميل. وهو هذا الرجل الذي عنده فرج، صار له فرج، شالوا القضيبة جلكم الله وحطوا له فرج بيشي. هذا لا فرق في الحكم بينه وبين الشيميل اللي عنده آلة، عنده آلة رجل تجيبه، وهذا عنده فرج، حكمهم واحد، اثنيناتهم رجال. فالتطور العرضي هذا التغيير ما يغير جوهره. ومو بس هيك، لا، هذا عندما يتحول يصير متدين يجوز. خرب السماوات مالتكم، حشا سماوات الأصل. هذا يصير متدين يلبس ربطة. يعني الشيميل المؤمن يروح يزور الحسين، يروح للمساجد يلبس ربطة. وأخواتنا المؤمنات على فتوى السستاني بالعباس. فأنا عندي طلب يم أخواتنا الشيميلات الله يحفظهن، عندما تلبسين ربطة ومتدينة أطلب منكم طلب وأنا خادم، عندما تروحون إلى المراجع العظام وبالذات سماحة آية الله العظمى السيد السستاني الخاطري، لبوا لي هاي الدعوة بما وأنه أجازها لكم، من تطبون عليه بس سووا له هاي، بس هاي اللي أريدها من عندكم، بالحسين ارتاح، هذه تطفي النار اللي بقلبي، بس ما أريد من عندكم شيء. هذا آية الله العظمى. والمطايا واحد حاكي على العتبة العباسية يسجنون، العداني شي يسوون بيها؟ واني هم اذا يسألوني ياخذون يسجنوني غير. يا بت ليش تحكي على السستاني؟ اقول لهم مطي ما يفتهم، هذا اللي احكي عليه، هذه خلي يجاوبوني يلا. ما يفتهم، مراجعنا ما يفتهمون لك. بالحسين هذه إجازة في التمتع بالمتحول الجنسي، وترتب عليه أحكام المرأة، يلبس ربطة، مؤمن يعني شيميل مؤمن، شيميل شرعي. قبل الفقيه خرب الاجتهاد، راح أطلع لكم بحث الاجتهاد والتقليد. لك أصوليون أنتم راسلتموني بالعشرات، قسما برب الناس مو أقول تبجحا، أريد أحكي لك الحقيقة لعل الله يغير حالك. لك ما تلقي لا بقم ولا نجف الدرس اللي أعطيك إياه، أعمى وافتح عينك. لك مو عيب؟ ولك حتى الشيميل جوزوا لك التمتع بيه، مع كل احترامنا للأجناس، ما نقصد نتحدث دينيا، لا يطلعون مظاهرات علينا، ولكن لك انت شو تسوي بهذول؟ ذولا فقهاء، ذاك يتجوز المنيوك الشرعي أجلكم الله، هذا يجوز التمتع الناصب يجوز التمتع بالقضيب الصناعي. هذا دينكم؟ هو هذا الإسلام؟ عمي الملحدين أشرف من عندكم. هذا مو إسلام، هذا مو إسلام. لذلك بالحسين هذه القناة فتحت مو عبث، لك مو عبث والله. أما أعطيك دليل،
النصر يرافقني أينما أحل، أينما أذهب النصر معي هكذا. أعطيك دليل. شكوا أكثر الناس اللي حكت علي وسبتني، والله إني صادق، وأصحاب قنوات من الصبح اللي يحكون علي يتوسلون يردون يلتحقون بدرسي، وما قبلتهم، جزاهم الله خير المشرفون. شنو اللي تريد أكثر من هذا الناس؟ تعرف ليش؟ لأنه هو مقتنع أنني أعطيه الحقيقة، ومقتنع أينما يذهب راح يدرس الزمان اللغية أجلكم الله، هو يعرف، ولكن نفسه السيئة ما تقبل. فيا أخواني خلوني أشرح لكم هذا التغيير الذي أجازه ورتب عليه أحكام المتحول بقوله جرت عليه أحكام المنقلب إليه. المنقلب إليه يعني شنو؟ يعني إذا صارت مرة يترتب عليه أحكام المرأة، ورجل يترتب عليه أحكام الرجل، وهذا كذب. شنو السبب؟ لأن هذا ما جاي يفتهم، هو حتى لو وضع له فرج ما يغير من جوهره وحقيقته، هو رجل. مثل ما أنت تسوي تجميل لسنك الخشمك، تسوي تجميل لراسك، وخلي واحد يطور التجميل. واحد هسه بعد أنا سامع موضة هاي واحد يكسر لك، والله ما كسر ضلوعي لو السماوات تنقلب على الأرض، واحد يكسر ضلوعه حتى يصير رشيق لك، وأنتم بآخر زمن أنتم عايشين. هذا يسعوفها، هذا التغيير كله وخليه يتطور، ما يغير من هوية الإنسان الحقيقية. اجا واحد قال لا أنا أريد أسوي تغيير شامل وحط له فرج، أجلكم الله، ما يغير من جوهره، بمعنى أنت تنكح رجلا تلوط به بالحقيقة. يعني رجل يناك. السيستاني ما جاي يفتهم مع الإمام الخميني، ما جاي يفتهمون لك، ما يفتهمون. هذا ما يغير من جوهره. بعد هذا صاحب الفرج مع متحول آخر عنده آلة، حكمهم واحد. إذا أجزت التمتع بهذا المتحول الذي له فرج، أنت أجزت التمتع بالمتحول الذي عنده آلة. ليش؟ لأن هذا هم مرة، شأنه شأن المرة، مرة كاملة تشوفه جاهز، مرة كاملة متحول، فحكمهم واحد. شنو السبب؟ هسه واحد يقول لا شيخنا مو مرة، شلون؟ يقول عنده آلة وهذا عنده فرج، حكمهم واحد. هذا اللي عنده فرج ما يخرج عن كونه رجل، الأصل هو هذا، جوهره هذا، خلقته هذا، الله يحاسبه على هذا. زين أنت يا سيدنا لما تقول هذا تترتب عليه أحكام مرة، يعني أنت وجبت الربطة على الرجل. يعني شنو؟ يعني صار شيميل شرعي. شنو يعني؟ يعني يلبس ربطة ويناك، يناك رجال ويناك. بعد مع احترامنا للمناويك، أنا ما أقصد أهين واحد والله، ولكن أنا بحكي بصورة عامة، يعني أتحدث دينيا، ولا هم يعني احنا بشر وهم بشر، ما عندنا شيء. ولكن أنا أقصد أنه تعال أنت يطب مؤمن ويزور ويتعبد وكله طبيعي، ولكنه هو رجل في الحقيقة. فهاي الفتوى بقندرة ما اشتريها، ولك هذا حال الناصبة. لك هاي الفتاوى انت تسمعني، انت عندك طريقين، خليني احكي لك طريقين عندك. الطريق الاول، شلون اللي يطول شواربه والحديث يقول قرمه بأجر وثواب، روح ظل دوخ جيب لي الجواب. ولك انت افضل من اصحاب الائمه جمعا. تسمع كلامي؟ لا تضيع نفسك، انت افضل من اصحاب الائمه جمعا، مجتمعين انت افضل منهم مقاما وليس عباده، افضل منهم انت. بلكت الله القي لي واحد يقول لي مو هذا الامام يمدحهم حتى انا اصحي على زمانه ولطشه بالحائط، دول المخانيث. فأنت لا تضيع نفسك. إذا تلزم رسالة عملية اغسل ايدك، لك والله اغسل ايدك تتنجس، والله تتنجس. هؤلاء أعداء الدين. ايش بيكم أنتم ما تفتهموا؟
أنا جاي أحكيك، أنت مو عندك عقل. أنت عندك عقل لو ما عندك؟ إحنا مو عايشين بالقرن 21، مو عندك انترنت. شوف أنا أقول الحقيقة لو أكذب. في كتابه فقه الممارسات الطبية صفحة 46. والإمام الخميني أيضا قبله جوز هذا. ما يجوز، ما يجوز يتغير، لا يجوز أن يغير خلقته. شلون؟ هو أنت الله خلقك رجل، بعد شنو تروح تسوي نفسك مرة؟ أنا أتحدث دينيا. فأنت تغيير الهوية أمر مناط بالله عز وجل، هاي خلقتك وهاي قسمتك. فشاهد كلامي إخوتي الكرام، هذا لا يجوز ومحرم، ولعنة الله على هذه الفتاوى، وشرحت بما فيه الكفاية. فأخوتي الكرام، أوجه رسالتي إلى الأصوليين: انتبهوا يا أيها الأصوليون، والله إني لكم أنا إيش قابض؟ أنا ما قابض شيء، شو بس عذاب بعذاب. ولكن أحدكم أن يعلن إسلامه أحب إلي مما طلعت عليه شمس. اللي يعلن إسلامه على راسي يجي يدخل مدلل وندرسه وطلعك فقيه. أيها الأصوليون انتبهوا، ولك ذولا مراجعكم ذولا مخازي، لك والله مخازي. يجوز اللواط والنكاح بالمتحول، لك شرعا هذا شيميل شرعي بالحسين على هذه الفتوى. مع كل احترامنا وتقديرنا لكافة الأجناس والألوان والأعراق، إنما أنا أتحدث موقف ديني محض، ولا أقصد شيئا آخر، والله يعلم ما في قلبي. فهذا هو الوضع أخوتي الكرام، وهذا هو الفساد الديني، ووجودي أكبر كاشف للبدع. أصولي بالحسين، أنا ما أعيش، يعني ما أعيش أبد الدهر، استفيد من وجودي، والله ما تلقي اللي عندي والله. فلعل الله عز وجل يهديك إلى الإسلام. على كل حال، موضوعنا الشيميل الشرعي، جواز التمتع بالشيميل الشرعي والعقد عليه والزواج منه. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.